ازيكم يا جميلات؟ عاملين ايه؟ بتحسي دايما انك سايبة حقك في كل حاجة؟ خليكي معايا للآخر، مش عشان انا بقول كده وخلاص، بس عشان في حتة في النص هتفرق معاكي بجد. النهاردة هنتكلم عن حاجة ناس كتير مش واخدة بالها منها، وهي ان في ستات كتير قوي قليلة في حق نفسها. مش ضعف ولا قلة عقل، لا، من كتر الطيبة والتحميل على النفس. اسمعيني كويس. أول علامة بتقول إنك قليلة في حق نفسك إنك بتعتذري كتير. أسفة، معلش، حقك عليا، حتى لو انتي مغلطتيش. ركزي معايا هنا. الاعتذار حلو بس لما يبقى فيه غلطة، إنما طول ما انتي بتعتذري على وجودك ثقتك بتتسحب منك حتة حتة. الحل؟ قبل ما كلمة أسفة تطلع اسألي نفسك: أنا غلطانة؟ لو لأ، خلاص اسكتي. تاني علامة إنك بتوافقي على حاجات مش على مزاجك عشان ما تزعليش حد، وتيجي على نفسك وتقولي حاضر وتنامي متضايقة. خلي بالك من الجملة دي وقولي خليني أفكر. الجملة دي نعمة، لا بتجرح ولا بتقفل الكلام، وبتديكي فرصة تحترمي نفسك. تالت علامة إنك دايما مستنية رأي الناس. تلبسي إيه؟ تعملي إيه؟ تاخدي قرار ولا لأ؟ ركزي معايا قوي في النقطة دي. الثقة عمرها ما بتيجي قبل الفعل. اعملي الحاجة وبعدين اسمعي الآراء، مش العكس. رابع علامة إنك بتقللي من نفسك. نجحتي؟ تقولي عادي. تعبتي؟ تقولي ولا حاجة، مع إن اللي عملتيه كبير. الحل بسيط ومهم. عودي لسانك يقول: أنا تعبت، أنا عملت، أنا أستاهل. خامس وآخر علامة إنك شايفة نفسك دايما المقصرة، مع إنك شايلة ومتعبة ومجتهدة. خلي بالك من الجملة دي وخديها معاكي. التعب مش تقصير، والراحة مش كسل، وانتي إنسانة مش ماكينة. الخلاصة بقى، انتي مش قليلة في حق نفسك مرة واحدة، انتي بتيجي عليها في حاجات صغيرة قوي. ولو بطلتي الحاجات دي واحدة واحدة، ثقتك هترجع من غير ما تحسي.